الشتاء دخل، وهذا ال message هذا كنوجهه لكل اصحاب السيارات وكل اصحاب الحافلات، النقل العمومي او النقل الخاص. خاي ديالي، انت ملي كتكون الشتا كطيح، كتكون مغطي في السيارة ديالك او مغطي في الحافلة ديالك، فخصك تاخذ الحيطة والحذر خاي ملي تكون غادي في الطريق. وخصك تعرف باللي ان كاينه بعض الناس اللي كيكونوا غاديين في المواطر ما عندهمش علاش يتخباو، كاينه بعض الناس اللي غاديين غير على رجلهم ما عندوش فاش كيتخباو. فانت ملي تكون غادي في السيارة ديالك ومدفي وغادي سخون مع راسك، فحاول اخاي ديالي ترد بان واحد اخر. كاين بعض الناس اللي كيجوزوا في بلايص اللي كيكونوا عامرين وفيهم البشر بزاف، وكيجوزوا بواحد السرعة مفرطة وكيفزقوا واحد اخر وهو ما مسوقش. اخاي ديالي، الله يرحم بها الوالدين، خصك تعرف باللي ان كاينه بعض الناس كيكونوا ماشيين في ديك الطريق. كوسي في بلاصة مثلا عشوائيه، كوز غير بشويه، كوزي في شي بلاصة اللي فيها الناس مثلا ما راجلين، خذ الحيطة والحذر. كاين شي سائق دراجة نارية عاوتاني جايز من قدامك، خصك تعرف بلي ان اذا كوزتي بالسرعة راه غادي تفزقوا، بعد منه. اذا ضوبلتو بالسرعة كذلك ومثلا غادي تفزقوا. اذا كان ماشي بغرتو كاين شي بحره، حاول تنقص حتى يجوز هو. فحاولوا تعملوا هذه حلقة بين ودكم، الله يرحم بها الوالدين. راه بزاف ديال الناس كيوصلوا بزاف ديال الدعاوي اللي انت غادي وما عارف حتى شي حاجة وما جايب الدنيا اخبار، ولكن الدعاوي كيوصلوا. وكذلك كيوقعوا الدبابيزات، بزاف ديال الناس كيدابزوا بسبب هذا الشيء هذا. كيكون ياخر جايز كيرش واحد اخر بالماء، ياخر كيسب فيه، ياخر كينزل ليه، وكيوقعوا صداع. ولهذا بغيت نعمل هذا الفيديو هذا باش نوجه النصيحة لكم، الله يرحم بها الوالدين، عملوا هذا الشيء هذا بال ديالكم ملي تكونوا ماشيين والشتا كطيح، مشيو بشويش. partagez الفيديو مع اي واحد عنده السيارة او عنده حافلة باش تعم الفائده. تشاو.